وكل الهلا بيكم. هذا المهرجان برعاية علبة طاقة النيتوس، برعاية علبة طاقة النيتوس. المهرجان بتنظيم شركة سما جوهرة العراق. اليوم عندنا فائزين راح نذيعهم هسه بارقام، كل رقم وعندنا فائز، وان شاء الله يكون فائز ويانا. تفضل ابو جنيد، اسحب لي واحد. هسه راح اذيع الفائز الاول: 2715. وطبعا هسه راح نعلن الفائز الثاني. خلي انتباهكم، يعني راح نعلن الفائز الثاني، الرقم 2223. هذا الفائز الثاني يعني. ولا لحظة طفيت صداعك عيونك اليوم، يا حبيبي طبعا راح نعلن الفائز الثالث. خلي انتباهكم ويانا، راح نعلن الفائز الثالث: 2701. متوفرة ياسر، شوفوها، حياك الله. هي ايه 2701 والله. الرقم اللي وراه 2298. الفائز الأخير 2793. طبعا نحب نشكركم ونحييكم ونبارك لكم بهاي الأمسية الحلوة. نرجع ونقول لكم هذا المهرجان والجوائز مقدمة وبرعاية علبة طاقة النيتوس، المهرجان بتنظيم شركة سما جوهرة العراق. إذا نحب نسمع صفقة من عندكم. مشكورين، حياكم الله، وأمسية جميلة لكم إن شاء الله.